السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا كاميليا فريد ودي قناتي. هنبتدي الفيديو بتاعنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وخير. هنسمي الله. النهاردة هنعمل مع بعض جاتو شاتو، حلوة بسيطة كده للعيد ولضيوفك لما يجيلك أي حد كده تقدميها بسرعة في الخلاط. معايا هنا بيضتين درجة حرارة الغرفة، 2 فانيليا، نص كوباية كاكاو، كوباية زيت، كوباية سكر، كوباية لبن. دي مقاديرنا النهاردة كده مبدئيا. طبعا أنا هبتدي كله في الخلاط، بس مش هحط البيض. أنا هعمل الصوص الأول أهو، شفشق الخلاط هنحط فيه بقى نحط السكر الأول وبعدين اللبن وبعدين الكاكاو، نص كوباية كاكاو اللي هو الكاكاو الخام. يعني ده بيبقى حلو جدا يعني. وكوباية الزيت، كوباية الزيت بقى لو انتي مش حابة تحطيها مرة واحدة، عايزة تحطيها وهي والخلاط بيضرب كده بشويش، واحدة واحدة حطيها، بس هي يعني. انا طبعا ضربتها ضربتين كده وبنزل من الجناب الخليط، لان انتوا عارفين الكاكاو ساعات بيتراكم كده في الجنب بتاع الخلاط الشفشق. هتنزليه كده تضربي تاني. شايفين هو طخن اهو، بس لسه ضربتين وطخن. بيتقل على طول يعني. كده انا ضربته كله. هاخد بقى كوباية من اللي هي الكوباية المعيارية دي، حملاها. عفوا. صلوا على الرسول يا جماعة عليه أفضل الصلاة والسلام، وحوقلوا واستغفروا وادعوا. متنسوش دعوة الثانوية العامة. احنا هنركن بقى الكوباية دي، هنركنها على الجنب يعني. حطيها في التلاجة، حطيها جنبك، مش فارقة يعني. هنحط بقى البيضتين، بس نزلي بقى، نزلي اللي في الجوانب دي، انا نزلتها بعدين. هتحطي البيضتين وهتحطي الاتنين الفانيليا. ممكن ما تحطيش فانيليا لان الكاكاو بيضيع ريحة الزفارة، مش شرط ان انتي تحطي يعني. عايزة تحطي، مش عايزة بلاش. وهنضربهم بقى في الخلاط. يعني هنخفف الخليط ده بالبيض والفانيليا اهو. شايفين خف ازاي؟ نزليه بقى بالسباتولا كده. اللايك يا جماعة، متنسوش اللايك. هنا بقى هحط كوباية دقيق واحدة، معلقة بيكنج باودر كبيرة، وحوالي نص معلقة صغيرة ملح أو ربع يعني، ما تكتريش. ننخلهم بقى. أهم حاجة إن انتي تنخلي الدقيق. قلبي بقى كله كده ودخلي كل الدقيق في الخليط. سهلة جدا على فكرة. هي طبعا احنا مجرد ان احنا بندخل الدقيق في الخليط، لكن هي الكيك ما بيتضربش كتير. تتأكدي بس ان مفيش دقيق تحت ولا في الجوانب، وكله دخل في الخليط اللي انتي عاملاه. خلاص يا حبيبتي، كفاية كفاية يا ماما. الله.
هتحطي بقى الخليط ده في صينية، أنا هاحطها في صينية 22 مقاس 22. لو أنتِ عايزة إن هي تبقى أقل من كده، ما تبقاش في العلو ده، ممكن إن أنتِ تحطيها. بُصّوا أنا جيت أحط بالإزازة، المفروض إن دي بخاخة بتاعة زيت، طلعت مسدودة، فحطيت منها كده، فتحتها وحطيت منها كده. بتدهني بقى الصينية نقطتين زيت كده، القعر والجناب، زيت بس. نحط بقى الخليط، بسم الله. نزّلي بقى كل الخليط كده بالإسباتيولا. أنا عاملاها صغيرة مقاس 22، أنتِ ممكن تحطيها في مقاس 24، 26، بس مش هتطلع يعني كبيرة أوي. هنا معايا كوباية كريم جانتيه، أو تجيبي باكوين من اللي هُم بيتباعوا في السوبر ماركت، اللي هُم دريم دول، أو أي نوع أنتِ عايزاه. أنا جبت كيس لإن كان عندي حوالي نُص كوباية بس من اللي هو الخام. طبعًا أنا هاوريكم دلوقتي حتى الخام. بُصّوا، ده الكيس مصفِر، الخام بيبقى أبيض أوي. فهاحط معلقتين سكر بودر علشان الخام اللي أنا حاطاه، ما تبقاش الكريمة اللي أنا هاعملها مسخة. طبعًا أنتم عارفين السكر البودر بينزل فيه ساعات كلاكيع كده، فأنا باعملهم بالمعلقة كده. أحط بقى كوباية مَيّة ساقعة متلجة أو لبن، المتاح عندِك أو اللي أنتِ حاباه. طبعًا لو كان لبن هيبقى أحسن يعني. مش هنضرب على طول، هندخّل البودر ده كله، الكريم جانتيه ده كله في المَيّة الأول عشان ما يبهدلش الدنيا لمّا نضرب. طبعًا أنا هاضرب عشان أنا كنت يعني كنت هانزّل لكم الفيديو بصوتي، بس قُلت لأ أعمل له مونتاج أحسن. كده أنا ضربته خالص. هاحط بقى حوالي معلقتين كده كبار من الخليط اللي أنا كنت سايباه، الصوص اللي أنا كنت سايباه ده. معلقتين 2 كبار بس. أهو أنا كده ضربته. هاحطها بقى في الفريزر في التلاجة لحد ما أطلّع الكيك. أنا كده طلّعت الكيك. بُصّي اتأكدي من النُص بخلة أو بتاعة الشيش طاووق دي، إن هي بُصّي طالعة نضيفة كده، كده تبقى هي استوت، وبتطلع من الجناب برضه. تمام، أنا سِبتها لمّا تبرد خالص، وهاحط عليها بقى الكريم جانتيه، هاوزّعها عليها. افرشيها بقى عليها كده، غطّيها بيها، السمك اللي أنتِ عايزاه طبعًا هتعمليه. افرشيها بقى بأي حاجة، بس ما تبقاش مكلكعة أو عالية من مكان وواطية من مكان، هي تبقى كلّها مستوى واحد. أنا هنا بقى هاروح أضبّطها، بس هاحطها يعني بُصّي أي حاجة وحطيها في مَيّة واضبطي، أيوه، أهي بُصّي حطيها في مَيّة كده عشان ما تلزقش فيها، تسويها لِك كويس. أنا كده سويتها كلّها. هاحطها بقى كده، المفروض تتحط في التلاجة علشان الكريم جانتيه يجمد شوية.
هاحط بقى الصوص عليها. طبعًا أنا حطيتها في التلاجة وطلّعتها. هنسويه بقى. أهي كده. كده إحنا خلّصناها، نقطّعها بقى. قطّعي الحجم اللي أنتِ عايزاه. بسيطة أوي وسهلة وما بتاخدش وقت، وأنتِ واقفة في المطبخ بتعملي الأكل للولاد ممكن إن أنتِ تعمليه. أنا هنا محتارة آخد من أنهي مكان. كانت مليانة صوص وكريم جانتيه وكانت تحفة، تحفة، ولمّا باتت يعني أنا عملتها بالليل وباكلمكم تاني يوم، لمّا باتت بقت أحلى وأحلى وأحلى يعني. يا رب جربوها بقى بطريقتي كده. الجاتوه شاتوه يعني كل الناس بتعمله، سهل جدًا وبسيط جدًا، حلوة وطرية ولذيذة جدًا. أشوفكم بقى الفيديو الجاي على خير، وما تنسوش اللايك يا جماعة، اللايك، وربنا يحسن ما بين إيدينا جميعًا إن شاء الله. كل سنة وأنتم طيبين وبخير، ويعود علينا الأيام بخير إن شاء الله. وأشوفكم الفيديو الجاي على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.